هذا الموضوع أسعده باستضافة الدكتور بن صغير مكي. أهلا بك وصباح صباح سعيد الخير. وشكرا على تلبية الدعوة. صباح الخير ونشكرك على حسن الضيافة. الله يخليك. الله يسلمك. إذا دكتور مكي، كما كنا نتابعوا في تصريحات وزير الصحة وكذا مدير الصحة لولاية منراس، هناك حديث عن إصابة 34 شخصا بداء وباء الملاريا. الوزير يفند ويقول بأن هذه الحالات هي حالات مستوردة. لو نتحدث عن هذا الوباء، وباء الملاريا، كيف يمكن أن ينتشر؟ واش قال يعني سيدي بما أنه تم الوزير؟ تسجيل 34 حالة هنا في الجزائر، هل يمكن أن يكون فيه عدوى للأشخاص الموجودين في محيط هؤلاء الأشخاص المصابين؟ لا ترانسميسيون يعني كاينه ترانسميسيون انديريكت par la nouvelle femelle du paludisme. هذه يعني ناموسة اللي تعيش في l'Afrique, surtout les régions endémiques subsahariennes. وكاين لا فورم ديريكت ترانسفيزيونال، ستادير كي نديروا الدم تاع اللي مريض ديجا لاخر ونعالجوا به، ولا ترانسبلاسانتير شي لا فام انسنت. مي ما تقدرش تكون لا نوفيل فمال يعني تعيش يعني في المحيط الجزائري، تكون كما قال سيد الوزير يعني تقدر تكون جات هادو اللي جاو من السود من لافريك سود سهريان، يقدروا يجيبوا يكونوا مرض لي كا بيان سور يفون ديبيستي لي كا شكون اسك سي تاعنا ولا اللي جاو من الصحراء يفون فار الاخر. وكاين دي موان دوك باش تعرفي يعني اللي عنده بالوديزم. هي بكري حنا كنا الاخر البالوديزم هذا يا بليزيور فورم. تو دابور سي plasmodium. Il y a plusieurs types de plasmodium. Il y a le plus grave, le plus dangereux, qui donne une encéphalite, c'est fébrile, c'est le plasmodium falciparum. Ou quand le plasmodium أقل danger, c'est le vivax. Quand l'ovale, le plasmodium ovale, le malaria. سادير حنا كيف نشكوا في واحد عنده بالوديزم اللي يجي سادير نشوفوا السيجور تاعو قعد ديجا دار ان سيجور اون افريك هذه في لي زون انديميك بالوستر هذه. كي يدير ان سيجور كي يجينا واحد لا فيجيلونس كيفاه يديروا غير يجي واحد يدخل من افريك عنده الحمى اون سوسبكت جوسكا بروف دو كونترير دو بالوديزم. بعد كاين لي مويان بور ديبيستي لي مويان لي بلو رابيد. عندك الاخر لو فروتي مع لا غوتي باس. تم تعرفي بلي تلقاي لو بلاسموديوم هذا. مي لا ترانسميسيون يعني ديريكت ما تقدرش تكون سوف با ترانسفيزيون كيما قلت لك ولا ترانسبلاسانتر. نعم. فيما يخص ربما الأعراض التي ربما تكون تظهر على الشخص المصاب، حتى أنه الإنسان ربما يخاف يقول تصيبه شوية الحمى يقول بالبلاء راني تعديت بهذا المرض. وي كاين الأعراض يعني مي كاين بليزيور فورم كيما جي سيتي. كاين لو فالسيباروم لو بلو غراف لو بلو فريكون فالسيباروم اللي يجي et le plus dangereux parce qu'il est grave par sa chimio-résistance. يعني كاين دواء اللي ما تفيدش فيه واعر. هذاك يقدر يجي بيان سور لا فيèvre, les frissons et les algies diffuses. وكاين une autre forme intermittente وين يجي ثاني كيف لا فيèvre, la chaleur et la sueur. يعني الحمى والسخانه والعرق. نعم. فوالا. وكاين دوت سين اللي يزيدوا. كاين دي سين نورولوجيك تقدر تكون دي سيفالي يعني وجع راسو بلوس دي رياكسيون ميناجي سيدي شغل ان سيندروم ميناجي. وكاين دي تروبل ديجيستيف يقدروا يجيو ثاني نوزي فوميسمون دياري. نعم. فيما يخص الظروف ربما لاحظنا أن الحالات هذه ظهرت بولاية منراس. هل ربما الظروف المناخية تساهم أيضا في تفاقم ربما هذا لا نوفل فما هذه تعيش جينيرالمون وين كاين دي زو ستاغنونت، وين كاين الماء ما يمشيش.
C'est pour ça que dans les zones tropicales, يكونوا des trucs. احنا ما عندناش يعني دي زو ستاغنونت يعني سور تو التيريتوار قليل وين كاين دي زون ستاغنونت هادو تاع الاخر و مي في لافريك كاين الفواي تاعها لا زون دونديمي بالوست سي لافريك سوب صهريان. فيما يخص ربما تتحدث أنه هذا المرض هو مرض معدي في حال كان فيه ربما احتكاك بأشخاص مصابين كما قلت احتكاك سواء مباشر أو غير مباشر. هل يمكن ربما أن ينتقل ربما عن طريق البعوض لما أنه ناموسة تقوم بلدغ شخص مصاب وتقوم بلدغ شخص آخر؟ في احتمال تقدر تنتقل قلت لك بلا فوا ديريكت بار لا فوا سونغين سادير ولا واحد دار سادير نحاولوا الدم وعطاوه الاخر ولا الماتيريال ثاني سي با تفهم الماتيريو فيجيلونس اللي هضرتها الخطره اللي فاتت سا بو كونتاميني هذه سي تو ولا en gynécologie ou c'est-à-dire par voie placentaire quand il y a un accouchement quelqu'un d'atteint الدم تاعو يقدر يمشي تقوت تقدر تمد تكونتاميني. نعم. في هذه الحالة أستاذ دكتور مكي كيف يمكن ربما تفادي مشكل أنه يتم ارتفاع حصيلة المصابين بهذا الوباء؟ c'est-à-dire la prévention. الإجراءات التي يمكن نعم إجراءات الاحتياطية. تو دابور لازم كاع يجوزوا قلت لك في الآخر يديروا التحاليلات pour diagnostiquer les cas atteints par le frottis qui est plus rapide, plus la goutte épaisse. Ou كاين d'autres moyens ثاني وين نقدروا نديروا كاين d'autres examens qui sont rapides, mais le plus urgent, c'est le frottis sanguin et la goutte épaisse. Une fois on diagnostique, on commence le traitement. Il y a plusieurs traitements, les quinines, la quinine, la chloroquinine, il y a بزاف الأدوية اللي نمدوهم. La prévention ثاني, il y a les moyens physiques aussi. Les moyens physiques, il faut des moustiquaires, هذاك الريدو تاع les moustiques, enfin اللي تتبعد les moustiques هادو. Il y a des crèmes protectrices وكاين des répulsifs اللي يبعدوا les moustiques يعني في لا زون دونديمي. وكاين بكري قبل ما يروح واحد لافريك بور سيجورني نورمالمون يشرب لا كلوروكينين هذه لا نيفاكين كون ابل لا نيفاكين 10 جور قبل لو ديبار تاعو ويزيد يكمل يشربو بوندون 6 جور هذا كاع بوندون 6 جور يشرب لا كينين هذه ويزيد 10 جور ابري كي يدخل يزيد يكمل الاخر. لي فوتبولور تاعنا لي سبورتيف تاعنا اللي يروحوا لافريك دائما نورمالمون يديروا لهم يعطيو لهم لو تريتمون هذا. مي كاين دي فوا لي ميديكامون كاين بعض الميديكامون اللي عندهم كالك زيفي سكوندير كي فو فار اتونسيون سي تو يفو اون اوبسيرفونس ميديكامونتوس لازم الطبيب يراقب اللي يشرب. في حالة الإصابة بهذا الوباء العلاج الممكن والمدة اللازمة حتى يتعافى الشخص المصاب بهذا الوباء؟ D'abord, la période d'incubation, c'est 7 à 20 jours. 7 أيام 20 يوم. La période d'incubation باش يمات. مي حنا يقول لك ديك يدخل واحد من لا زون دونديمي تشوفوا عنده الحمى. Des fois, on commence le traitement d'emblée قبل ما نكونفيرميو بار لا غوت ايباس هادو يعني بور خاطر دي فوا كيما هذيك لا فورم تاع فاسيباروم اللي تمد لونسيفالوباتي دي سي نورولوجيك سي لو نوروباليديزم en quelque sorte. هذاك justement le mauvais pronostic c'est quand il y a un retard de diagnostic et de traitement. دونك غير يدخل واحد نشكو سورتو ميم قال لك سي لابري واش قلت لك قبيله لابري كوريكتومون سون ميديكامون دو بروفيلاكسي ميم سي لي كوريكتومون بري يقول لك دومبلي مد لا كينين
نعم. في حال تأخر التشخيص كما قلتم المرض الداء وحتى العلاج، هل يمكن يؤدي هذا إلى وفاة؟ بيان سور كاين بزاف لي موتو ماتونا ديجا دي سبورتيف أكيد أكيد. البريزيدون دو كلوب تاع جياسكا الله يرحمه بوحه il est décédé هكذا راح باسكو سي لوي كي a pris la négligence d'après الاخر il n'a pas pris son médicament. لا نتحدث عن الأشخاص اللي راهم اليوم ربما يكونوا مصابين لم يتم تشخيص هذا المرض، ربما كانوا في دول إفريقيا بعض الدول الإفريقية وعادوا إلى الجزائر لم يتم لحد ساعة تشخيصهم وربما القيام بفحوصات لتأكد من عدم الإصابة بهذا المرض. في حال كان مصاب ولم يشخص يعني مازال ما راحش للطبيب ويقوم بالفحوصات اللازمة، هل يمكن لما يتأخر شوية يؤدي إلى حالة وفاة؟ بيان سور سورتو قلت لك لا فورم غراف هذيك لا فورم لو فاسيباروم الاخرين. ما هي المدة المعينة ربما اللي تسمح ربما أنه ينجو الشخص من هذا المرض؟ قلت لك لا بيريود دانكيباسيون 7 à 20 جور، لازم قبل 20 جور لازم يجي 20 جور. إذا تعدت فترة 20 يوم الوفاة تقدر تجي سورتو قلت لك لا فورم هذيك لا فورم فاسيباروم تقدر تقتل يعني باسكو سي لو نورو بالوديزم سي يطلع على الراس اون بلوس تمد ثاني. هل ربما كما نقولوا تتعرض او تقوم بتخريب الخلايا ام ماذا؟ بيان سور تروح في الدم اي خلايا دير دي ديستركسيون دي سيكستراسيون او نيفو دي زيماسي تدير لانيمي الانيمي ودير ليموليز انترافاسكولار. ليموليز تدير الموت سي كوم لا لوسيمي اون كالكو سورت تقدر تكون كيما لا لوسيمي دير اون ديستركسيون دي زيماسي. ليموليز كون ابل ليموليز فقر الدم قوي يعني تقدر الوفاه. مي قلت لك لا فورم لا بلو غراف سي لا فورم falciparum هذيك il faut le quand on dépiste c'est en service de réanimation, unité de soins intensifs ou la réanimation qu'il faut agir parce qu'il faut en réanimation hein. C'est des formes de réanimation. ما نقدرش نداوي هكذا. كاين دي فورم اللي نقدروا نداويهم اون امبيلاتوار يعني هكذا نقدروا نديروا في الدار نعطيو له لا كلوروكين يمد كيما لا فورم قلت لك فيفاكس ولا اوفال ولا مالاري هذيك نقدروا نداويوها. مي 72 heures ابري il faut qu'il le reconsulte يعاود يشوف طبيب. نعم. تحدثت عن أنه الشخص اللي يقوم بتشخيص هذا المرض ويقوم بالعلاج ربما ينجو من هذا الداء، لكن لو تحدثنا تعيد تذكرنا بالأعراض وطريقة علاجها. داكور. بون الأعراض قلت لك قبيله لا بروميير دي شوز يا بليزيور فورم كل لا فورم كيفاه كاين لا فيافر تطلع حمى دي فريسون يعني البرد تكونوا دي زالجي دي دولور مسكولار ديفوز يعني كاع يوجعوا يكونوا دي سيفالي يكونوا دي رياكسيون ميناجي تقدر ما يقدرش يتحرك راسو تقول دي سين فوتوفوبي يقدرش ما يشوف الضوء لي سين دي ميناجيت سي كوم اون ميناجيت بالوديان. يقدر ثاني تقدر ثاني دي فوا سي الكوما يا دي ستاد كوما تقدر ثاني يقدر يدخل الشخص في كما قلت ستاد دو كوما مام حتى يكون كوما 2 في حال ربما حتى قبل يعني ربما في قبل 20 يوم يعني لا بعد 20 يوم. لا أنا تحدثت عن الأعراض اللي ربما حتى الإنسان يروح يشخص نفسه يشوف فقط ربما ارتفاع في درجات الحرارة أو ارتعاش أو حتى كما قلت أنه يكون عنده تصلب عضلي أو نوع من هذه الأعراض اللي ذكرتها. لا لازم هي اللي تخلي الشخص أنه يروح غير نورمالمون غير يكون اون فيافر ويكون في لا ريجيون هذيك ميم لا ريجيون هذه بون نقولوا اللي با انديميك وين صرات في غدايا سي صح؟ لا تم راست ما كانش ديك مي دوك جوسكا بروف دو كونترير on la considère comme une zone d'endémie parce qu'il y a 34 cas c'est quand même significatif.
أكيد. دونك تما نورمالمون الاطباء يقوموا بواجبهم ديك كي تجي هذا يروح يهضر هذاك لا بيان دي الى لونسي ان ميساج غير واحد يدير لا فياب يروح يكونسلتي وسي فاسيل سي رابيد قلت لك الفروتي بلوس لا غوت باس تم تعرفي عنده باليزيزم ولا ما عندوش وتقدري مام ابري تفرقي بين الفاسيباروم والوفال والفيفاكس والمالاري هذا ما كان وكاين ثاني قلت لك كاين تقدر تجيب دي كومبليكاسيون خطيره اون دور لونسيفاليت تقدر كاين دي كريتير دو غرافيتي يعني تاع هذا الفاسيباروم سورتو الفاسيباروم خاطر هو اللي دونجورو الاخرين تقدر داويه بلا كينين يروح لا كلوروكينين لا نيفاكين يروح مي كاين دوتر كريتير اللي يعني يقدر يدير ان شوك كارديوفاسكولار لانسوفيزونس رينال ايغو تقدر توشي الاخر لانيمي لاسيدوز كاين بزاف دي كريتير اللي تقدر هما كلاسيفيكهم سو اون كلاسيفيكاسيون شيكاو سي دي لاتر هادو سي كولابسيوس اكسيتيرا تجيك دونك تقدر دير الكوما كما قلت لك لانيمي تاعها سي انيمي يعني كي نديروا لايف انا سالك سي انيمي نورموسيتا يعني ما لو في جي ام نورمال تلقى الهيموغلوبين هيماتوكريت هابطين مي الفي جي ام الي نورمال دونك تقدر دير ميم اون سي في دي c'est-à-dire une communication interventriculaire disséminée, elle est dangereuse, ثاني تقتل l'hypoglycémie يقدر السكر يهبط تقدر دير ثاني les convulsions la forme neurologique des convulsions généralisées et répétées تقدر دير l'hémoglobinurie تقدر دير ثاني ان وديم بيلمونير ليزيونال سي كوم ان او بي ان وديم ايغود يتخنق يقدر يعني يدير دي تروبل ريسبيراتوار يقدر يؤدي للوفاه ثاني. نعم. تحدثت عن ربما النوع الخفيف من هذا الوباء، قلت انه يمكن علاجه حتى بالدواء الذي وصفته دكتور مكي. هل ربما ترون انه في الحالات المعقده انه الجزائر لديها الامكانيات؟ لديها نو هذه اون انفكسيولوجي لوبيتال سورتو احنا عالجيس القطار يميتريزيو بيان لا سيتوياسيون يعني الاطباء بكري انا درت الموديول تاعي تما البالوديزم يعرفوه مليح يعني يقدروا ماهوش مشكل. نعم. مام يكون خاطر كاين دي موان سولمون لازم يروح رابيدمون يروح اون ريانيماسيون. Il faut des unités de soins intensifs qui تكون les sites على قلت لك j'ai insisté على le falciparum. Il faut faire le diagnostic entre les 4 plasmodium هذو 4 ou 5 لازم ils vont trier اللي عندهم falciparum direct en unité de soins يعني ما كاش هذه اللي تعطي له دواء اون امبولاتوار ولا هكذا بريسكريبسيون ميديكال لازم اون unité de soins intensif ou bien en réanimation. Parce qu'il fait toutes les complications. لازم تريغلي له sur le plan cardiovasculaire, sur le plan glycémique. لازم toujours لازم تم ديروا sur la mise ولا en route تاع l'oxygène. Le sérum لازم la voie d'abord, un cardioscope pour surveiller les battements cardiaques. وثاني اون كا سيروم واش مسيروم مع الود تقدر تسمى سيروم غليكوزي باش دير له باسكو كاين لا نيفاكين او نيفي كي تكون هذا ماشي اورال ماشي يشربها دواء كاشيات اون يونيتي دو سوا لازم تكون اون نيفي لونت ولا اون اوروب دوك حنا ما عندناش دي سورانغ الكتريك اون نيفي بار سورانغ الكتريك سي بلو رابيد تنجكتيها بلو رابيد دونك ويقدروا ثاني يكونوا اون نيفي يكونوا des effets secondaires donc le médecin réanimateur il va surveiller tout ça. أكيد. فيما يخص ربما الأشخاص الذين كانوا على احتكاك مع الأشخاص الذين ظهروا أنهم مصابين بهذا الوباء، ما هي النصائح التي تقدمونها لهم؟ Tout d'abord bon surtout قلت لك il faut pas que la voix s'enquine يعني
les muqueuses, il ne faut pas qu'on contacte soit par le sang, soit par les muqueuses. يعني ما لازمش باش يلصقوا، مي باش تلصق هكذا ديريكتومون دون معهم، قلت لك غير لا فوا سونغ، ستادير الدم لازم يكون مراقب. الدم اللي يديروا الترانسفيزيون لازم يكون مراقب، ما لازمش. مي جو بونس با هذه سي سافوا دو سوا، ما تقدرش تكون هذيك ديراكت، ما تقدرش تكون مع تاعنا سوف في لي ترانسفيزيون، ما يكونش فيه خطر على الاشخاص اللي يكونوا في المحيط تاع المصاب. وثاني لي سيرفيس ديبيديميولوجي لازم يحوسوه، سي ليكزيست لا نوفال هذه ولا دخلت اون سي جامي، بالك عندنا دي زوستاغلونت اون سي با، لازم يحوسوا ثاني ديبيستي سي با دا نوفال. يا لي سيرفيس دو فيجيلونس اللي قال لك الوزير يروحوا يشوفوا، يروحوا سور لو ليو يشوفوا. نعم شكرا. مي دوك ولا الناس اللي راهم تما شكوا بلي كاين لا نوفال اللي يسكنوا في الديور، ما لازمش يخرجوا في الليل، باسكو لا نوفال هذه تدخل سورتو في الليل، ولازم ما يديروا لو قلت لك دي ريدو هذاك اونتي موستيك دي ريبولسيف، هذوك لازم يديروا دي ريدو باش ما تدخلش كيما نديروا حنا الناموس، مي سورتو في الليل ما لازمش يخرجوا بزاف في الليل. اكيد. نعم شكرا جزيلا لك دكتور بن صغير مكي على